عملنا émission راهو قلبنا برشا مع فلسطين، راهو معناها مانيش ما تقولوش معناها صحيح نسبوا برشا، هو اللي يفرح في تونس يتسب ولا تويكا. هذه لمه فنية بالحق ياسر عايشين في احباط بالحق، احباط كبير في معناها من جميع النواحي. مستحقين برشا حب احنا في تونس، ومستحقين طبعًا كل شيء لازم يكون فيه الحب. طبعا وانا حكيت على فلسطين، شهرزاد ايش قولك سمعنا حاجة a cappella فلسطين انت ودرساف؟ حاضر. بالتنهيد. والله حاجة a cappella هكا. ربي يفرج عليهم الساعة والله يرحم الشهداء. الله يرحم كل شهيد، ربي ينصرهم. ان شاء الله هذا رمضان يكون الشهر اللي يجي فيه الخلاص ويجي فيه الفرج يا ربي، إن شاء الله على اخوتنا في فلسطين. باش نقول شعر لاحمد مطر، باش نقولوا على طريقه الموال معناها improvisation. يلا يلا نهودو. يلا تو بديك درصاف تجاوبك. وليس لي أسلحة، وليس لي ميدان، فليس لي يدان، وليس لي أسلحة، وليس لي ميدان، كل الذي يملكه لسان، كل الذي يملكه لسان، كل الذي يملكه لسان، والنطق يا سيدتي أسعاره باهظة، والنطق يا سيدتي أسعاره باهظة، النطق يا سيدتي أسعاره باهظة، والنطق يا سيدتي أسعاره باهظة، والنطق أسعاره باهظة، والموت بالمجان، الموت بالمجان، الموت بالمجان. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. عايشك. ما شاء الله عليك. عايشك. ربي ينصر بالحق أهلنا في غزة، ومعروفة يعني تونس بالحق يعني مساندة، نجمو كنا ندعيو هكا. ربي ينصر فلسطين. طبعا الشعب التونسي مساند فلسطين. جاوب. استمعنا كابيلا على فلسطين. الطفل في المغارة وأمه مريم وجهان يبكيان. الطفل في المغارة أمه مريم وجهان يبكيان، يبكيان لأجل من تشردوا، لأجل أطفال بلا منازل، لأجل من دافع واستشهد في المداخل، واستشهد السلام في وطن السلام، وسقط العدل على المداخل. حين هوت مدينة القدس تراجع الحب، وفي قلوب الدنيا استوطنت الحرب. حين هوت مدينة القدس تراجع الحب، وفي قلوب الدنيا استوطنت الحرب. الطفل في المغارة وأمه مريم وجهان يبكيان. وإنني أصلي يا سلام يا سلام. ربي ينصر أشقائنا في فلسطين، وعاشت فلسطين، عاشت فلسطين. نحب نقول حاجة شمس. يلا. بصراحة احنا ما نقدروا كان على الغناء، والغناء راهو الموسيقى ماهوش فرحة وماهوش معناتها احنا قاعدين نحتفلوا، والا بالعكس الغناء على الأقل معناتها حييناهم، تفكرناهم، مش على الأقل، هو هذه أقل واجب احنا نجموا نعملوه. وكل قلب تونسي فينا، ويظهر لي الناس الكل حست نفس الإحساس اللي حسيناه الكل وما زلنا نحسوا فيه. أي حد توا ماذا به إذا كان عنده الإمكانية يمشي يعطي روحه معناتها لأجل فلسطين. ربي معاهم وربي ينصرهم. احنا على طول مع دولة فلسطين، وتونس أخت فلسطين أكيد، وعاشت فلسطين، وتحية لدولة فلسطين، وهكا قلب كبير معاهم وربي معاهم يا ربي. ومن حقي بالطبيعة نشكر صديقي ومعناها كل المساهمين معانا، يلزم نشكرهم، اللي ما يشكرش هو الانسان الجافي، صحيح ولا لا؟ اكيد يلزم الشكر. صديقي اش قولك ال décoration؟ حلوة برشا، look جديد couleur على ال velours، voilà وماشي مع الديكور والضوء. برافو. اش قولك شهرزاد؟ حاجة مزيانه برشا في الصحة. هذا صديقنا la maison des fêtes محمد العراكي، كيف تلقاوه في منزويت، تلقاو les données كلهم اسفل الشاشة. قلت له محمد صديقي اش قولك نبدا؟ وقال لي يلا، والله هما شجعوني برغم ان راني تعب بالحق، تعب شوية الايامات هذوما وستريسيت برشا stress، معناها c'est pas facile باش تعمل برنامج تبدا من صفر، يعني صعيبة و un défi، وان شاء الله نكونوا يعني توفقنا حتى 10%. مشكورين، خاطر توا راهو اللي يستثمر في الثقافة، في الفن، في الاعلام، معناتها الحاجات اللي هي ماهيش ملموسة راهو c'est pas évident، donc ils sont vraiment مشكورين، c'est très apprécié. Merci beaucoup محمد العراكي، احلى محمد العراكي la maison des fêtes بالحق. معناها هو ياسر يقولوا ساعات décoration في عرس يقول لك بعشرات الملايين، حكيت معاه قلت له يا محمد بالحق يحكيوا يقولوا هكا ب 50 مليون، ساعات ديكور 100 مليون 200 مليون، بالحق راهو معناها اسوام توصل. هو قال لي شمس انا اسوامي معقولة، معناها نعمل décoration نقف مع العباد، يعني بالحق معناها اقصدوه بالقدرة تلقاو معاكم في فروحاتكم، في عروساتكم، في اي تظاهرة فنية. Merci la maison des fêtes voilà. وبالله نحب نشكر نانا. ما نحبش، مش لازم. نعم تو مش خدمتكم فنانين انتم تغنوا، العباد فدت راهي من الكلام والتوروري. ما هو لازم نشكر الناس واقفين معايا. شنو هي؟ انت عندك عكازك. هي ماكش كاتب. باهي. هي ماك حكيت في الثقافة وفي الفن وفي الاعلام باش تولينا برهام سايس. باهي شحب نعمل تو، شحب نعمل؟ تحية برهام سايس. غنونا خان تسلتنو مسلاني يوجع خان ندور. نغنيوا؟ ايه ليلة سبت هذه الليلة. ليلة سبت هذيا يا زين، ليلة سبت هذا جدالي. وليلة سبت هذه الليلة. بسم الله. وليلة سبت هذه الليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه نعم. ضربة فزاني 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 فزاني. ما يصيرش ما يصيرش، تغير بخاطره. يلا يلا يلا. هيا ايوه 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 ايوه. يزي يزي يا نانا يا نانا يزي يا نانا يزي، سايب الراجل يا نانا يزي. هيا نانا c'est bon c'est bon c'est bon. يا نانا ايجا باش نغني لك، ايجا والله باش نغني لك، ايجا ايجا. يخلصنا واللي شبكنا على طول. يلا ايوه. سلام. حبيبي عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا، عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا. ده انا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا. ده انا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا، عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا. ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، سلام. عدينا يا شوق عدينا، ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شماس عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا، عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا. ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا. ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا. زوق يا ناسم خطوينا خطوينا، زوق يا ناسم خطوينا خطوينا. يا نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا، يا نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا، يا نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا. خلينا كده على طول ماشيين، ما رمانا الهوى ونعسنا، شبابنا خلصنا اللي شبكنا، خلصنا واللي شبكنا يخلصنا. ده حبيبي شغل بالي، يا بابا، شغل بالي، ده حبيبي شغل بالي، يابا يابا يابا. أما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا وأنا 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 وأنا. أما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا. أما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا وأنا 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 وأنا. أما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا. خلصنا. وبالطبيعه ما ننساوش صديقنا واخونا المايسترو جهاد جبارة مع الفرقة الممتازة هذه، الممتازة بالحق. نصفقوا عليهم، نصفقوا بالحق خاطر مجهود كبير برشا قاعدين نسجلوا معناها بالحق تعبنا معناها puisque الحلقة الاولى باش نستاليو رواحنا باش نوفروا الجو هذايا، بالحق احنا تعبنا ومش خسارة فيكم التعب هذايا. شكرت تونس كاملة كان انا ما شكرتهاش. نسيتك انا، نسيتك بالله فسروا. نعم بوزينك راني لحظة متعلق، نانا لحظة متعلقش، نانا لحظة. تلقاو les données نتاع فرقه صديقي وخويا جهاد جبارة اسفل الشاشة ولا، وبالحق معناها موسيقيا جهاد خويا وصديقي ومعناها il est très professionnel وخدمه مزيانه برشا، الذوق موجود، الرقي موجود، درصاف فما برشا sérieux زاده. ما شاء الله عليهم الكل، يعطيهم الصحة على المجهود الكبير اللي قاموا به معنا. برافو. لا. رحلت عليا وغبيت وخشت بجوج الخلايا ورحلت عليا وغابت وخشت بجوج الخلية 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 وكابتي على الجمر ذابت والايام طالت عليا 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 وتتفكريني اشتابت تتفكرينيش ثابت وفي غيبتي الباية. كي جيتينا كي جيتينا مرحبتي وكيف جيتينا وما شميتش لا عادي فينا. كي جيتينا كي جيتينا مرحبتي كي جيتينا ما شميتش لا عادي فينا. سيدي أهلا وسهلا 2000 مرة. وبعدك ولا خالي ما عاد يبقى فيه مكان، غاب عليه زينك الغالي وينك وينك هذا زمان، توا بعدك ولا خالي ما عاد يبقى فيه مكان، غاب عليه زينك الغالي. يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وينك وينك هذه الغيبة، حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وينك وينك هذه الغيبة. يا حبيبة يا حبيبة. كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب شاقي في مرادي لحباب الليلة يا كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب شاقي في مرادي لحباب الليلة يا. شاقي في بال في مراتي ناس طلبوني، شاقي في بال في مراتي ناس طلبوني، محفل لبنان جيهم عالراسي وعيوني، محفل لبنان حفلات وزغرات تقول عليهم بشاوان، وعليهم من العين حجاب الليلة يا كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب الليلة يا كحلة الهذاب شاقي في مرادي لحباب الليلة. خاتمة حبيبتي ضاع غدالي، خاتمة حبيبتي ضاع غدالي، خاتمة حبيبتي ضاع غدالي، واش نقول لها زود بالها الله الله ضاع غدالي، خاتمة حبيبتي ضاع غدالي، خاتمة حبيبتي ضاع غدالي، واش نقول لها زود بالها الله. خاتمة حبيبتي ضاع عليا، واش نقول لها معنى البيا، مدته من ايدها ليديا، خاتم مذهب يا من يسخى الله الله. سمعونا زغروطة، اسمع ايوه. خلودة خلودة ايوه. الله عشيري الأول، عشيري الأول، والله والله ما ننسى عشيري الأول، ومحبته في قلبي ما تتحول. بيدوب في قلبي. والله والله والله. وبالفم يلي تمني، بالفم يلي تمني، بالفم ترفض طول بيت الدم يلي تمني، بالفم يلي تمني، بالفم يلي ومكواك القلب عافك ورماك ونطلقك ناخذ للك وانت عليا تحرم يلي تمني بالفم، يلي تمني بالفم، يلي تمني بالفم ترفض ده بيتي. ومن جار عليا قتلني، ومن جار عليا قتلني، من جار عليا بزينه تحت الشاشية قتلني. جار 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 شعلي في قلبي النار، لا نرقد ليلي مع نهار، حب وحرق لي جواجية قتلني. ومن جار عليا قتلني، من جار عليا قتلني، من جار عليا تحت الشاشية قتلني. سافر السوسة خلاني وحدي مع حموسة نحالي من صبعي الخوصة، حبه حرق لي جواجية قتلني. ومن جار عليا قتلني، من جار عليا قتلني، ومن جار عليا تحت الشاشية، أو من جار عليا قتلني، ومن جار عليا قتلني، ومن جار عليا بزينه تحت الشاشية، وتحت الشاشية قتلني، تحت الشاشية قتلني، تحت الشاشية قتلني. Merci Jihad Jbara, merci le groupe. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. ان شاء الله كنا خفيف الظل عليكم في برنامجنا شمس ون saison 2. تجيبوا حذايا ما يسالش البنات. Bien sûr. البرنسيسات، mes princesses. عايشك عايشك. نورتوني. Notre roi. اليوم عايشك نعم بوزينك. هذا هو الباشا. شنو تشكروا فيها برشا هكا نعم بوزينك. أنا فرحان برشا، سعدت كثيرا هذه الليلة. نحب نشكر بالحق فضاء ماي واي، صديقي محسن شلوات، نقول له بوسه كبيرة، تصفيق على صديقي محسن الغالي، صديق الفنانين. بالحق اي فنان يقصده في فرح في حاجة حتى زواوله يقف معاهم، قلبه كبير برشا. نقول له يا ربي يرحم ميمتك يا محسن، merci beaucoup على وقفتك معايا. بالحق احنا نبرفوا بحذايا غاديكا، وقف معايا وعاوني، merci beaucoup. نحب نشكر. Downtown صاحبنا صديقنا فكر، نصفقوا ما يسالش راهو. Downtown العوينة وباردو وميو جهاد ميو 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 صديقنا فاكر. Merci beaucoup بالحق المستشارين الكل اللي وقفوا معنا، خاطر برنامج كما قلت لك درصاف ما ينجم يقدم وينجح كان صحيح ولا لا؟ بالدعم. احنا privé اكيد لازم. انا شكرت صحابي، شكرت حبايبي، شكرت ناسي بالحق، شكرت العازفين، الفرقة الحلوة هذه يعني الفرقة اللي تولدت جديدة، صديقنا واخونا جهاد جبارة. شكون تحب تشكر درصاف انت؟ احنا الفنانين رانا بلاش بيكم مش ما نسواوش، ولكن انتم تزينونا وتزيدونا نور على نور. نحب نشكر ميس بريستيج على اللبسه المزيانه. ميرسي ضحى. صحة صحة صحة. Bien sûr نعاود الشكر مدام وسيلة بن يوسف على les jolis diamants. Merci beaucoup. واخيرا الميك اب والشعر في ريال ستوديو. Merci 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 merci. شهرزاد هلال la princesse. ساعة نشكرك انت على هاللمة المزيانة ذي اللي استمتعت بها، ولمة رايقة صراحة. ونشكر bien sûr atelier Sa Majesté pour la robe، يعطي الصحة. ونقدم تحية شكر أخرى لجهاد جبارة والمجموعة الموسيقية اللي تعبوا برشا معنا. مرحبا بك، نورتنا. بالطبيعة ما تغروش يديكم فارغين، عندنا fleuriste نخرجوا لينا مع اي الحمد لله احنا رجعنا. احنا يا نانا تعبت نانا عييتة. نشكروا نانا، نشكروا نانا يا جماعة. تحية لنانا كأس البطولة نانا. كله من سر العود، كله من سر العود. نحب نشكر صديقي غوز غوج اسلام، بالحق تصفيقه حلوة على ديما منورنا في الشمس ونجوم saison 1. Voilà fleuriste rose rouge هذيا بالاسامي. Merci beaucoup، merci beaucoup اسلام بن صالح. Voilà les roses محلاهم مشبهم. C'est magnifique. في اسمك زاد يا سيدي شيء personnalisé. حطينا زاده، حطينا لا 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 نانا اجا نانا اجا نانا عندك بوكيه. اوه c'est beau. Merci اسلام بن صالح، ربي يخليك يا غالي. بالحق معناها حتى لافراحكم وعروساتكم نعمل لكم معناها هكا هذه يقولوا mise en scène. Oui c'est une belle معناتها composition. Voilà composition florale. نانا عندك بوكيه نانا. لا مسلي على اش مكتوب عليه؟ باش نزرع ورد هذايا. اقرنا مكتوب الرهدانه. يا رهدانه. Merci beaucoup اسلام بن صالح الورد المزيان. بالحق ان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله بقية الحلقات يتعداو يعني حلوين ومزيانين. نحب نشكر طبعا ادارة اعمالي، صفقوا على ادارة اعمالي يا جماعة. معناها صفقتوا على الناس الكل الا ادارة اعمالي واصف تونيزيا ايفانس. ونشكر صديقتنا واختي والمهبوله ومعذبت لي في حياتي هيلا بن زيتون. هلولا. وكل كل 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 طاقم الخدم معانا كله طبعا. نشكر عشوش نتاع الفريب على ذا الحفصية، تحية الحفصية. لسعد خضر يقول لك مساء النور وصباح الخير. صباح الخير، صباح الخير. احلى جمهور، احلى جمهور، احلى جمهور. نعم بوزينكم. هذا البرنامج برعاية.